عليكم، مرحبا والف مرحبا. رجعنا ورجعنا مع جبنا معنا promotion والتفكور والدهاز. بزاف ديال ال clients كيقول لك شنو خدات من عندكم لاله العروسه، حيت لاله العروسة جاو تقداو الدهاز من هنا. راه اللي تفرجوا فيها في الرباط راه تفرجوا، اللي باقي ما تفرجوا راه نتيليشارجيو الفيديو ديالها من القناة الاولى ان شاء الله، وغادي نلوحوه هنا يعني في اليوتيوب. ها شنو خداو. حتى انت غتلبسي بحال اللي ربحت لاله العروسه. لاله ها هي، ثمن زوين غادي ندير لك اختي، من 1700 درهم غندير لك واحد الثمن اللي ناضي كناضي، الثمن ديال يلاه دخلنا، باقا فينا الدوخه ديال السفار، باقا فينا الدوخه ديال الشحمه ديال الحولي، يعني غادي نديرو لكم هرس دقدق. ها هو اخويا، هذا broché de soie، هذا satin de soie، وهذه بواطه ديال رميساء ديال المجان cadeau. غادي يوصلك الامانة ديالك بحال هكا اختي، والثمن غندير لك واحد الثمن raisonnable. علاش؟ حيت بقاو فيه اربعة الحبات فقط، واحد، جوج، ثلاثه، هذا هو الرابع. ها هو ها اللون الاولاني. غادي نسرح لك اختي كيفاش غادي ديري. هذا راه كان في ال solde بوحدو، هذا 1700 درهم. كان ب 1700 درهم. بوحدو. بعنا في الأول. 1700 في ال promotion. دابا غادي نخلي لك اختي 1300 درهم. هذا غادي نعطيك satin de soie 3 مترو، 300 درهم كيدير cadeau، بواطا cadeau، كلشي cadeau تقريبا، والكميه محدوده، يعني ما عندناش فيه بزاف. يعني بالنسبة للناس اللي شراوها غالي راح تخيروا في اللوان. هادو هما اربعة الحبات اللي بقاو فيه، غادي نديروا لهم الفيديو ديالهم. ها هو، ها اللون الاولاني، ها اللون الثاني، ال bleu royal، ها الثالث. هذا اللون هذا واعر صراحه، لون unique، لون spécial، لون ما كاينش، بحال لقيتي عظام ديال ديناصور. عندك هذا اللون هذا والموف هما tendance دابا à la mode، كلشي كيحمق عليهم، كلشي كيتسطى عليهم. ودابا غادي نبدا نسرح لكم ان شاء الله، باذن الله غنسرح لكم هذا تشوفوه. ها هو مع ال satin de soie ديالو، ها هو la soie climatisée. كنعطيك la soie originale اختي، راه ما كنعطيكش ال charmeuse ولا شي حاجة الشعلة ولا، كنعطيك satin de soie، وكنعطيك اختي broché de soie unique خاص عند اتوب رميساء، اللي خداتو لاله العروسة، وغادي يبان في الرباط. ها هو غادي يبان في العرس هذا فوق العماريه غادي تلبسوه. ها هو، كتسولوا شنو خدات شنو خدات، ها هو. والفيديو دابا نتيليشارجي واحد دازت الحلقة ونلوحوه. بالنسبة للناس اللي شافوا الحلقة ديالنا يخبطوا لنا في commentaire هنايا، ما كاينش مشكل. ها هو هاد اللون الاولاني. انا بغيت نعرف خيس محمد، قلتي البواطه حتى هي معاه ياك؟ كلشي cadeau خويا حميد، ماشي على البواطه. هذا satin de soie cadeau، البواطه cadeau، وهذا تا هو cadeau، حيت بوحدو ب 1700، دابا 1300، يعني راه فابور كلشي لبس اخويا حميد. الناس راه باقا مضروره، يلاه تنفس. بالنسبة للتوصيل اخيس محمد؟ التوصيل بالمجان سي حميد، حتى كيوصلك الامانة ديالك عاد كتخلصي. هاي يلا فابور، حتى التوصيل فابور. شوفوا شحال من حاجة كاينه فابور، satin de soie فابور، التوصيل فابور، البواطه فابور، القفطان ناقصين فيه 500 درهم تقريبا. ها هو، يلا اش بغيتي اختي؟ التكشيطه ديال الهبال، ولا بغيتي ديري قفطان بوحدو ديريه بوحدو، بغيتي ديري قفطان لاصق مع التبطين ديري، بغيتي ديري تكشيطه راه كتخليه بحال هكا. شوف شحال من حاجة اختي كنبيع لك انا. غير للتذكير اخويا سي محمد، قلتي الكمية محدودة ياك؟ ها إيه، شوف ديما خويا حميد، هذا هو البيع والشراء. راه ما يمكنش حنا غادي نرضيو الزبناء ديالنا كاملين، حيت عندنا الزبناء كثار الحمد لله. المغرب كله كيتيق في اسواق رميسه وباغي يشري غير من عندنا، حيت عندنا بياسات uniques، بياسات originales، كنبيعوا غير المليح. حيت عندنا بياسات uniques ما كنقدروش نبيعوا لل client كامل. دابا بحال هادو اخويا حميد الوان، ها هما كلشي دابا غادي يقول لك بغيت انا هاد جوج لوان، غادي يمشيو ليهم، راه ما فيهم شي حاجة كثيره، فهمتيني اخويا حميد؟ يعني بياسات قلال كاينين، نقدر نرضيو ثلاثة اربعة خمسة ديال الكليانات ستة ونقولوا لك اختي راه سالا، ولكن الرميساء راه ما كتساليش. الحكاية ديال الرميساء راه مازال مستمره، باقي كنكتبوا حنا في الكتاب ديالنا اختي، يلاه في المقدمة دابا. هادشي كامل اللي شفتوه هاد 8 سنين اللي دوزناه معكم في اليوتيوب راه غير مقدمه، مازال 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 المفاجات، ومازال يلا غادي نبداو نديروا لكم في التخفيضات ديال بصح. ها هو اختي، يعني اللي ما شراتش ما تقلقش، مازال غنديروا promotion. ولا ما استفدتيش اختي من هذه غادي تستافدي من promotion واحدة اخرى ان شاء الله، ضروري غادي تستافدي مع ثواب رميساء. ها هي، وقولوا لنا بعدا اللي لبست شي جلابه ديالنا في العيد شنو قالوا لكم صحاباتكم، كيفاش جاتكم، كيفاش طلعت لكم الجلابه؟ راه ضروري خصنا نعرفوا، الا كيبقى التقليد عليكم الا ما قلتوش لينا اختي. هاك هاك لالا، شوف satin de soie gratuit، بواطا gratuit، ال broché de soie ناقصين فيه اكثر من 500 درهم تقريبا. ها شوف اختي، ها شوف، ها هو لالا، شوف لون ينسيك في لون، ما كاينش لون اختي اللي اللوينات ملكيين، اللوينات كلهم واعرين. اللي خدات شي حاجة بالصحة والراحه، واللي ما خداش في هذا la vidéo هذا تاخذ في الفيديو الجاي. التذكير واحد اخر، راه نسيتو واحد التفصيل مهم نسيتو، عافاكم، راه ميدو باقي ما جاش، مسافر. سامية باقا ما جاتش، مسافره. توفيق باقي ما جاش، مسافر. صالح باقي ما جاش، مسافر. يعني معايا هنا في المحل اللي غادي تستافدوا. ولا بغيتوا ال brochet يعني تواصلوا مع حميد وعماد فقط، راه النومره ديالهم هما اللي غادي يخليهم تحت صندوق الوصف او ال commentaire. يعني كاينين حميد وكاين السي عماد، هما اللي غادي يتواصلوا معاهم. يعني لا داعي تعيط الميدو ما تلقاش ال réseau عنده كاع اصلا. هذا ما كان. وصالح راه راكب على ال jet ski، فهمتي؟ غتلقاوه راكب على ال jet ski في البحر. الصحة والراحه.